السلام عليكم، مرحبا بكم البنات. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير والصحة تاعكم تكون لاباس. مرحبا بكامل البنات اللي زاروا قناتي لاول مرة، شرفتوني ونورتوني. مرحبا بكم، مرحبا بكم في لمتنا وفي عائلتنا الصغيرة المتواضعة. نتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب j'aime la vidéo، abonner la chaîne و commentaire شباب كيما نتوما، هكا باش تعم الفائدة ويلحق la vidéo تاعي لاكبر عدد ممكن من المتابعات. Alors حبوباتي، اليوم ان شاء الله راني جيتكم فيديو جديد، اللي هاد la vidéo normalement راني جبته لكم من قبل شوية. C'est vrai que راني retard، mais الله غالب. المهم اني جبته لكم كما كان مطلوب عليا في الانستغرام اللي راهو يبان لكم هنا الفوق في الشاشة، سيساتيغي lifestyle 16. Donc اللي ما يعرفوش الانستغرام تاعي مرحبا بكم فيه، ثم راني نشارك معكم يومياتي، روتيناتي، les stories، هكا يعني كيفاش راني نجوز في وقتي هاد الايامات. Alors حبوباتي، la vidéo تاع اليوم كما راكم تشوفوا هي قائمة وجبات شهر رمضان المبارك، اللي حبيت نعطيكم فكرة ونفيدكم غير بشوية. كيما على بالكم المراة الجزائرية عندها مشكل تاع واش نطيب، واش ندير العشاء، واش ندير الفطور. Donc انا هنايا حبيت نمد لكم فكرة على بعض الاطباق اللي تقدروا ديروها في رمضان الكريم، هكا باش نقص عليك التخمام وفي نفس الوقت تكون عندك idée واش ممكن طيبي ولا واش ممكن تاجلي للطياب. حبوبتي، قبل ما نبداو هذا ال يعني هاد ال تلفت لي الهضرة، قبل ما نبداو هاد القائمة تاع وجبات شهر رمضان، حبيت ننوه الحاجة اللي هي التبذير. يا البنات، حذاري ثم حذاري ثم حذاري التبذير، سواء المرأة العاملة ولا المرأة الماكثة في البيت أو الطالبة، ما تبذروش. يعني هو صح شهر للعبادة وعلى بالنا بلي كامل نطيبو ونزيدو عليها شوية في الطياب، mais ماشي لازم انه نبذرو. يعني مثلا نمد لكم مثال منطقي، يعني في عائلتنا حنا مثلا الشوربة نطيبو تاع يومين، normal كي تبات الشوربة c'est pas grave. كاين ناس والله هي كي تبات غير يرميوها، ماشي مليحة هكا البنات. التبذير هو شهر للعبادة وشهر للطاعات وكامل، ومعليش حنا رانا نزيدو هذه العفسة تاع نطيبو الماكلة بزياده. يا اما طيبوا غير قيس واش تاكلو، يعني غير quantité صغيرة واش تاكلو باش ما تباتش هذيك الماكله، يا اما كي تبات غد من داك ما ترميوهاش، زيدوا لها حاجة خفيفة، ولا يعني حاجة اللي ما باتتش طيبوها، واللي باتت خليوها، زيدوا لها غير عفسه خفيفة وكلوا، يعني كلوا منها. والله هي كاين ناس يعني ربي اللي عالم بحالهم، لا حول ولا قوة إلا به، ما يلقاوش مساكن واش يطيبوا ولا يفطروا على حاجة واحدة، فما بالك حنا ربي رزقنا ومدلنا الخير ونطيبوا زوج ثلاث حوايج في مائدة رمضان ومن بعد نرميوهم ولا نبذروا ولا نطيبوا بزاف ويبات ما ناكلوش غد من داك. لا لا البنات، ماذا بكم طيبوا قيس قيس هكا باش ما نبذروش. Voilà، وكل وحده حره في دارها، كل وحده تعرف كيفاش تتصرف. انا يعني عطيت فكرة فقط، ماشي اون بعد يجوني تعليقات سلبية يقولوا لي كذا وكذا وكذا. كيما على بالكم مديت فكرة وبرك، يعني اللي عجبتها الفكرة مرحبا بها تعمل بها ما تبدرش، واللي ما عجبتهاش هي حره في روحها. Voilà البنات، كيما راكم تشوفوا القائمة تاعي راهي فيها شحال من عنصر. اولا بالنسبة للحساء، voilà الحساء كاين البنات اللي يطيبوا شوربة فريك. كي نقول البنات يعني البنات والنساء كامل، انا نقول لهم كامل البنات، ما تضحكوش عليا. Voilà، بالنسبة للحساء كاين اللي يديروا شوربة فريك، كاين اللي يديروا حريره، كاين اللي شوربة vermicelle، كاين اللي شوربة مرمز، كاين اللي كل نهار واش يديروا. نمد لكم حنا شخصيا مثلا النهار الاول شوربة فريك نديرو تاع يومين، النهار الاول والزاوج. نهار ال troisième نديرو حريره، كيف كيف تاع يومين، الثالث والرابع وهي ماشية. بالنسبة لشوربه vermicelle ومرمز ما نديروهمش بزاف، يعني الا اذا طلبوهم علينا في الدار، الا اذا خاوتي ولا زعما الاب قالنا حبيت ناكل هذه ولا حبيت ناكل هذه نديروهم. بالنسبة للخبز يا البنات، عندي كسره كما نقولوا لها حنا كسره الخسيس، ولا كاين يقولوا لها كسره معجونه، ولا كاين يقولوا لها كسره رقيقه فطير. Voilà، كاين المطلوع، كاين خبز الدار، سواء les baguettes ولا. وكاين الفطير تاع طاجين الحديد. هنا قصدت الكسرة تاع طاجين الحديد. donc هادو يا البنات حنا يوميا نديرو وحده من هادو، يا كسره يا مطلوع يا فطير يا خبز الدار، ولكن la quantité نديرو خبزه زوج خبزات maximum. يعني الا درنا كسره الخسيس نديرو زوج خبزات، الا درنا مطلوع زوج خبزات، parce que كيما على بالكم مع المملحات اللي يتمشاو مع الشوربة راح يعني يبقى لكم يفضل لكم الغد من داك، والكسرة لا باتت تولي ماشي مليحة. كيما على بالكم في رمضان نحبوا دائما كسره سخونة وجديدة. ايضا الحاجة اللي تتمشى مع الشوربة من غير الخبز هي المملحات. هنا راني عطيتكم يعني مثال فقط على المملحات. مثلا البوراك، بالنسبة للبوراك كاين تاع البطاطا، كاين تاع الروز، كاين تاع viande hachée، كاين تاع الفرامج وحدهم، ça dépend على حساب نتيا واش عندك في الدار. كاين les mini pizzas، كاين البيتزا carrée. بيتزا carrée حنا نربيو فوقها البيض، يعني نغليو البيض مع هذيك الطوماطيش والمعدنوس ونديرو نغليو نربيو فوقها البيض، يعني بلا fromage. OK. كاين les soufflés اشكال وانواع والحشوه مختلفة. الحشوه كاين بالسلق، كاين شكشوكه، كاين viande hachée، كاين فرماج، كاين béchamel، ça dépend. كاين les manchots ثان viande hachée و fromage، كاين كوكا، وكاين خبز الزيتون. خبز الزيتون يجي généralement صغير وداخل في المملحات، يجو يعني يجي مالح. voilà هذا بالنسبة لقائمة الحساء واش يتمشاو معاه les deux. بالنسبة للأطباق كما راكم تشوفوا عندي أطباق رئيسية وعندي أطباق ينداروا في الفرن، يعني أطباق رئيسية فوق ال cuisinière يعني في الطواجن في الكسارن، وعندي أطباق في الفرن يعني في les moules les gratins كامل. نبداو بالأطباق. أنا هنا راني مدت لكم فكرة عن الأطباق، هذا ما كان ماشي obligé عليك ديري هكا، mais تكون عندك فكرة واش ممكن طيبي. نبداو عندي المثوم. المثوم كاين بال viande hachée sinon بال poulet haché كيما تحبي، كاين طاجين الزيتون، كاين الكباب. دوكا بالنسبة للكباب يختلف عند بزاف عائلات، كيما حنا ناس الشرق الكباب هذه نسموها مرقه برانيه، معناتها ديري la sauce حمر مع les morceaux تاع الدجاج وتقلي les frites، ترمي les frites في هذيك la sauce وترمي عليهم البيض. mais الكباب هنا عند الجزيريه يديروا la sauce حمراء مع الحميصه مع les morceaux تاع الدجاج، هذا هو الكباب عندهم. donc هنايا كاين اختلاف. عندنا les roulés. les roulés généralement يتمشاو مع طاجين زيتون، طاجين جلبانه et cetera. كاين roulé تاع poulet haché، كاين roulé تاع viande hachée، كاين roulé تاع البطاطا، كاين بزاف les roulés، كاين roulé تاع السلق، يعني انت واش حبيتي ديري. الملوخية حنا لازم كل عام كل رمضان نديروها. كمونيه، كمونيه نقولوها الناس الشرق نقولوا كمونيه، هنايا الجزيريه يقولوا لها les abats، يعني هذيك la sauce الحمراء مع les abats. كاين مقلوبة ارز بسمتي بزاف هايلة، بزاف بزاف هايلة. كاين طاجين الجلبانه، كاين la purée، كاين عجة المرقاز، كينتاكي، وطاجين السردين. يعني الا كان كاين السردين ابدعي فيه، ديري واش خصك واش حبيتي. اما بالنسبة les gratins عندنا لازانيا، عندنا الكراتان تاع الباذنجان مع ال viande hachée ولا ايه voilà مع ال viande hachée، soit يجي شرائح soit يجي roulé. عندنا كغاتان تاع السلق، عندنا تاع البطاطا باللحم المفروم، عندنا طاجين الجبن، عندنا كغاتان تاع الشوفلور تاع الخضر، كراتان ارز، عندي فلفل محشي، عندي بطاطا كوشة. عندك واش تحبي ديري. الا كاش ما نسيت في هاد الزوج خلولي في les commentaires، parce que même انا ماذا بيا ندي فكرة على واش حطيبو في رمضان هكا باش نعمر القائمة تاعي. دوكا نجوزو للسلطات. بالنسبة للسلطات ثاني يعني قد ما نوعتي راكي في الفايدة. عندنا سلطة bon سلطة خضر، عندي سلطة ارز اللي هي macédoine، سلطة خضراء simple كامل بالطوماطيش، زروديه، بصل، تن بسباس، خيار. عندي سلطة مشوية اسمها حميص، كاين حميص تاع الفلفل، كاين تاع الباذنجان. وعندي سلطة معكرونه اللي تجيب البيشاميل، هذه ثاني تجي بزاف بنينه، وزعما نهارات اللي تكوني درتي حاجة خفيفة برك تقدري تزيديها. عندي بالنسبة للتحليات على راسهم. على راسهم ما يكملوش. بالنسبة للتحليات عندي ال flan، كيما حنا ال flan لازم كل ليلة نديروه parce que نتسحروا به. عندي سلطة فواكه parce que رانا في وقت les fruits، كاين les fraises، كاين ال banane، كاين كامل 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 les fruits، تفاح، كاع les fruits راهم برا، kiwi، donc تصلح تجي هايلة. عندي موس الجوزية، les tartelettes بالفواكه ولا les mini tartelettes بالفواكه، عندي la mousse au chocolat، وعندي بزاف تحليات واحد اخرين. يعني كل ما ندير تحلية ان شاء الله راح نشاركها معكم اذا ربي قدرني. voilà، هذه كانت القائمة تاع الامور اللي نسحقوها. كاين مثلا بالنسبة للسحور، السحور كل واحد كيفاش يتسحر، c'est pour ça ما حبيتش ندخلو هنايا. كاين اللي يتسحروا قهوة حليب، كاين اللي يتسحروا طعام بالزبيب ولا طعام باللبن ولا ça dépend. كاين اللي يتسحروا فواكه كيما حنايا، ما نشربوا لا قهوة حليب لا طعام بالزبيب وباللبن، يعني نديرو flan، les fruits وكامل. وكاين اللي يعاودوك on dirait يعاودوا يتعشاو في السحور، يعني واش بقى لهم في العشاء في الفطور يعاودوا ياكلوه في السحور، كيما حنا خطرات تجينا في راسنا نتعشاو في السحور. voilà، ايضا كاينه حاجة حبيت نتكلم عليها اللي هي طاجين الحلو. راكم شفتوا بلي مانيش كاتبته كامل هنايا. طاجين الحلو حنا نديروه في اول رمضان وفي ليلة النص من رمضان، يعني نديرو قدره كبيرة بالطبع، نديرو طاجين حلو من كلش، نحطو ال premier jour، ومن بعد يومين 3 ايام ما نحطوش، كي يكون الطلب عليه نزيدو نحطوه، يومين 3 ايام ما نحطوش، كي يكون الطلب عليه نزيدو نحطوه. et voilà، يسمى ماشي كل ليلة طاجين حلو، نديروه le premier jour ونقسموه في des boîtes هكا صغيورين، كي يحبوا ياكلوه الدار نجبدو نسخنوه ونحطوه في الطابله. voilà، ايضا بالنسبة للمشروبات راه وقت الفواكه، يسمى تقدروا تبدعوا في les jus naturels، تقدروا ديروا يعني اي مشروب طبيعي، اي عصير طبيعي، كيما وقت les fraises ديروا fraise مع الحليب، banane مع الحليب، تمر مع ال banane مع الحليب. يسمى نتوما واش راكم حابين يكون على طاولة الإفطار. voilà حبوباتي، هذه هي قائمة رمضان، قائمة وجبات رمضان. اللي حبت تدي photo voilà تقدر تدي capture. نقول لكم ما تنساوش تزوروا الانستغرام تاعي سيساتيغي lifestyle 16، ثم راني نشارك معكم يومياتي، روتيناتي، كيفاش راني نجوز وقتي، كيفاش راني نوجد لرمضان. ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا والعافية. وبلا ما ننساو تخلوا لي like la chaîne، like la vidéo عفوا، abonnez la chaîne وتفعلوا الجرس و commentaire شباب كيما نتوما. وثان ما تنساوش تخلوا لي يعني بعض الاطباق اللي نتوما ديروهم في رمضان. ثاني حبيت نتكلم لكم على حاجة صغيرة اللي هي قناتي deuxième سيسا تيغي او سيسا lifestyle، اسمها كيما اسم الانستغرام. ثم هذيك القناة خاصة بالروتينات، يعني روتينات les vlogs سواء في الدار ولا خارج الدار، les vlogs برا، les routines في الدار، اليوميات. راني des fois هكا نحط لكم ثم فيديو. نتمنى كامل ديروا لي نزوح يعني من هذه القناة للقناة ال deuxième. sinon تهلاو في روحتكم. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله يا ربي يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا والعافية، ونصوموا بخير وعلى خير يا ربي. سلام سلام.